عندها دور رقابي وردعي زاد كذلك للحملات الانتخابية. اليوم مدام جديد هما 350 قرار اللي قلتوا عليهم البارح. نبداو بهم 350. قلتوا البارح في لقاء مع صحفيين انه تم اصدار 350 حكم ابتدائي متعلق بالانتخابات التشريعية 2019. شنو نوعية المخالفات مدام؟ شنو الأحكام الصادرة؟ شكون أكثر الأحزاب اللي قامت بمخالفات؟ لو تسمح قلتوا اللي محكمة المحاسبات تراقب الأحزاب. راهو هون نحب نبين اللي راهو المرسوم 87 لسنة 2011 ما عطاه حتى سلطة رقابية وما أهلش محكمة المحاسبات بأنها تسلط عقوبات على الأحزاب. ما قلتش هذا، قلت تمويل الأحزاب. أي تمويل الأحزاب. أنا قلت تمويل. تمويل. ما عندناش رقابة على بالنسبة مش مبين لك هذه خاطر بالحق ونعرف اللي صدرك رحب بأنه نوصل المعلومة الصحيحة. راهو المرسوم 87 خلينا احنا عبارة على بوات بوستال بالنسبة للأحزاب السياسية. الأحزاب السياسية أجبرها القانون المرسوم 87 سنة 2011 بأنها تودع لدى محكمة المحاسبات تقرير حول مواردها وحول نفقاتها، لكن لا معناها لحدد أنه في صورة عدم الالتزام بالدورية، في صورة أنه الأحزاب ما أودعش لدى محكمة المحاسبات en contrepartie شنو تعمل المحكمة؟ معطانا حتى سلطة في هذا المجال، وهذا اللي يفسر الوضعية اللي وصلنا لها أن الأحزاب السياسية ما هيش قاعدة تلتزم بإيداع تقاريرها المالية لمحكمة المحاسبات. لكن وقتاش احنا نجمنا نراقبوا مالية الأحزاب السياسية في ظرف معين، وهذه كانت توصية محكمة المحاسبات لما راقبنا الانتخابات في 2011 و2014. قلنا راهو ما نجموا نحكموا على مالية القائمات الحزبية والقائمات الائتلافية كان ما نراقبوا على الأقل مالية الأحزاب الفائزة، والمشرع هون يخذ بعين الاعتبار توصية المحكمة. وجاء القانون 16 لسنة 2014 كما تم تنقيحه في 2017 وأقر أن محكمة المحاسبات تراقب مالية الأحزاب الفائزة بمناسبة رقابتها على تمويل الحملات الانتخابية. وتو نرجع من بعد شنو العقوبات في هذا المجال اللي أصدرته محكمة المحاسبات. دقيقة مدام فضلك. نعم. دونك تقريبا أوكي، لكن فهمين بعضنا. أنتم عندكم التقرير اللي يراقب مالية الأحزاب. هي التقرير يصدر في كل الحالات. تقرير يصدر معناها هي مش رقابة مستمرة على الأحزاب. لأنه علاش راهو زاد خاطر محكمة المحاسبات دورها هو حددوا الفصل 117 للدستور اللي محكمة المحاسبات دورها الرقابي هو الحرص على حسن استعمال المال العام. المرسوم 87 في أحد الفصول متاعه يقول اللي راهو الأحزاب السياسية لها الحق في التمتع بالمال العام وفق أمر ترتيبي يتم إصداره لاحقا لتحديد كيفية إسناد هذا المال وطريقة احتسابه. الأمر هذا ما تمش إصداره، إذن الأحزاب السياسية خارج الانتخابات ما تتمتع بحتى مليم معناها من ميزانية الدولة، تتمتع بمنحة اللي هي أصبحت منذ 2017 والحمد لله تتعطى بصفة لاحقة بعد توفر الشروط اللازمة لإسناد هذه المنحة بحكم من قبل محكمة المحاسبات. وهذا هو الوضع الحالي توا. ما عندناش رقابة خارج إطار ما سمح به القانون الانتخابي وبالنسبة للأحزاب الفائزة فقط. باهي ممتاز. هو راهو التوضيح هذا خارق العاده مدام من عندك انت يا مدام قرقوري، خاطر احنا هاو الصوره العامه اللي عندي انا ولا اللي عند جزء كبير يمكن من الملاحظين. احنا ازاء محكمه محاسبات تراقب الاحزاب في تمويلها وتراقب الحملات الانتخابيه للاحزاب. انت وضحت في علاقه بمراقبه ماليه الاحزاب، لكن في نفس الوقت احنا ازاء
محكمة محاسبات اللي هي عندها في رقابة الحملات الانتخابية جزء ردعي، لكن وقت اللي نتعداو للعقوبات السلبة الحرية وقتها هي تعدي للقضاء العدلي، وهذا زاد ينجم يخلق. نوضح شنو أهلية محكمة المحاسبات. جوستومون احنا أهليتنا لتسليط العقوبات حددها 3 فصول في القانون الانتخابي: الفصل 98، الفصل 99، والفصل 163. وهوني فما معناها مخالفات اللي القانون الانتخابي ما نص حتى على عقوبة بشأنها، اعتبر العمل كمخالفة ولم ينص بشأنه على حتى عقوبة، كما الحصول أو استعمال الوسائل العمومية، كما اللجوء إلى التمويل المقنع عبر الجمعيات أو التمويل مجهول المصدر، كما عدم احترام الأسقف في المال الخاص اللي ناخذوه من عند. ما ندخلش علينا، ما عندناش قانون، هذا عندنا فراغ. وتوم بعد نوصل لك شنو هي توصيات محكمة المحاسبات. دونك فما مخالفات ما فيهاش عقوبات، فما مخالفات محكمة المحاسبات مؤهلة، اللي كما قلت لك مؤهلة بحكم 3 اللي هما المخالفات المالية. وفما الجرائم الانتخابية، هنا القضاء العدلي المختص هو المؤهل. بالنسبة للمحكمة المحاسبات احنا عندنا أول حاجة معناها عقوبات مالية وعقوبات انتخابية. العقوبات المالية ايش معناها؟ معناها راك تسلط خطية مالية على شكون باش تسلطهم؟ على اللي ما احترمش مبدأ الشفافية، معناها ما ودعش حسابه في الأجل، على اللي قدم لك حساب ما عندوش مصداقية، يعني راهو اعطاك معلومة مش نبسطوا معلومة غلطة على الموارد والنفقات اللي تمت بعنوان الحملة، ينقص لك في النفقات وينقص لك في الموارد ويعطيك حساب زعما معناها متوازن مقابل بعض، وليس له معناها حتى صلة بالحقيقة اللي تمت. دونك يسرق. وهذا نوع ثالث. فما بعض الالتزامات الأخرى اللي متعلقة بالحسابية كيف. دونك عندنا عقوبات 10 مرات سقف المنحة العمومية بالنسبة لعمد الإيداع، عندنا عقوبة ما بين 5 و7 مرات بالنسبة لعدم مصداقية الحساب، وعندنا عقوبات ما بين 500 و5000، وعندنا عقوبات تصاعدية اللي تمشي على قد ما تتجاوز سقف الإنفاق على قد ما تكون فيه عقوبة مالية. نكمل لك العقوبة المالية اللي مازالت هي عند ثبوت لمحكمة المحاسبات أن القائمة أو المترشح تحصل على مال أجنبي. هذوما تو العقوبات المالية. ثم عقوبات انتخابية. شكون مش تخص العقوبات الانتخابية؟ تخص الناس الفايزين اللي عندهم مقاعد في إحدى المجالس النيابية. وقتاش عندنا 3 حالات هنا: عدم الإيداع، بخلاف معناها القائمة كيف تكون هي فايزة إلى جانب العقوبة المالية، فإنه محكمة المحاسبات تصدر قراراً بإسقاط عضوية كل عضو ترشح عن هذه القائمة. الثاني وقت اللي يكون التجاوز أكثر من 75%، تجاوز سقف الإنفاق اللي هو محدد بأمر ترتيبي يصدر بعنوان كل انتخابات. وقتها كيف محكمة المحاسبات بقضائيا تصدر قرار بإسقاط أعضاء القائمة. الثالثة واللي هي قائمة معناها القيام عليها في الفترة هذه، إسقاط العضوية لما يثبت لمحكمة المحاسبات أنه القائمات انتفعت بتمويل أجنبي بجميع أنواعه. كما تعرفوا سيليس، التمويل يجب يكون دعائي، يجب يكون عيني، ويجب يكون بالنقدي. وكيف فما عقوبة أخرى انتخابية هي الحرمان من المشاركة في الانتخابات المقبلة على كل من ثبت كسوا مترشح للرئاسية أو قائمة مترشحة قولي وقتاش لازم نسأل مدام؟ هذا تو أنواع العقوبات
تحب نحكيو على توا نحب نحكيو 300 اللي احنا اصدرناها. اي كان تسمح باش نجموا نسمعوا بعضنا ولا اي انا هوني باش نسمعك وتسمعني. الساده المستمعين خاصه ينتفعوا بكلامنا الزوز، خاصه كلامك انت. اليوم هذا الاطار العام. صحيح. والاطار العام هاك شفت ما قصيتش عليك باش تبدا مفهومه الامور عند الناس. اليوم في الاكتواليتي فما حاجتين، فما لقاء مع رئيس الجمهوريه بالنسبه لرئيس محكمه المحاسبات اللي نحكي عليه شويه، وفما البارح استصدار 350 حكم ابتدائي. هات نبداو نحكيو في 350 حكم ابتدائي ومن بعد نمشيو للتمويل الخارجي ونشوفوا حدود تدخل محكمه. صحيح. ونشوفوا الفرق ما بين العقوبات وماليه الاحزاب والعقوبات نتاعها والقائمات وعقوباتها والأهلية لشكون موجودة. شفت كيفاش أنا إجرائي زاد شوية مدام فضيلة. لا أنت خارق للعادة معناها مشينا 350 حكم مدام. شنو نوعية المخالفات؟ نوعية المخالفات أول حاجة نحب نبين اللي راهو 350 حكم ما هوش انزل على الفلسة يخرجوا لك 350 حكم. راهو منذ صدور تقرير محكمة المحاسبات بخصوص تمويل الحملات الانتخابية الرئاسية طبقا لأوانها والتشريعية والمالية الأحزاب يعني أكتوبر 2020 وهنا انطلق المسار القضائي. المسار القضائي هذا ينطلق بإثارة الدعوة من قبل وكلاء الدولة لدى الدوائر المعنية. احنا عندنا 14 دائرة شاركت في الانتخابات. ابدأ المسار القضائي، يبدأ إثارة الدعوة معناها تتحل ملف قضية. أنا بالدرجة كي تحل ملف قضية رئيس الدائرة المعنية عنا احنا ريبارتيسيون معناها توزيع الأعمال من قبل معناها مذكرة من الرئيس الأول. كل دائرة عندها اختصاصها وفي صلب كل دائرة كل رئيس دائرة مش يعين مقررين لمختلف القضايا. هكا باش نطولوا برشا مدام. جوست اعطينا باش نكمل لك. اعطيني جوست البروسيسوس تقول لي انت تقريبا ياخذ قداش ياخذ تقريبا عام. جوستومون البروسيسوس مش احنا نتحكموا فيه. مشكل. باهي مش نجاوبك على 300 شنو طبيعتها. 350 هذوما فيهم عدم ايداع. اللي العدم الايداع هذايا ما شملش القائمات الفايزه. دونك ما نجموش نسقطوا على قائمات فايزة على خاطر ما أودعتش. كانت عنا قائمة اللي ما أودعتش لكن القائمة هذه بينت جابت الهيئة الحكمية ما يفيد فما قوة قاهرة. كان الملف عند القضاء العدلي ولينا معاش عنا. دونك عدم الإيداع يشمل القائمات غير الفايزة. دونك إذا كان غير فايزة ما ينجمش يوصل للإسقاط فورسيمون بيسكو ماهيش فايزة. دونك خطية مالية. أحكام شنو الأحكام الصادرة دونك؟ دونك عنا عدم إيداع، عنا تحديد المنحة لمن يستحقها لمن تتوفر فيه الشروط، وعندنا بعض المخالفات الأخرى كما مثلا رفض الحساب اللي هو اشمل القائمات الفايزة والقائمات الغير فايزة. دونك ما عندنا فورسيمون حتى أحكام ابتدائية الآن خاصة ولا متعلقة بإسقاط قائمات. عندنا أحكام قاعدة في معناها تقارير ختم تحقيق في المجال هذا، وعندنا معناها درجات من معناها متقدمة في المسائل هذه اللي هو النظر في ثبوت معناها ثم أسباب للإسقاط كما قلت لك، يا إما ثبوت تمويلات غير مشروعة معناها أجنبية وإلا كذلك تجاوز سقف الإنفاق. هذوما الاثنين هذه الأعمال جارية لدى الدوائر كما قلت لك راهم 14 دائرة وفي كل دائرة فما 3 هيئات حكمية. هذه الصورة توا علاش هالبطء اللي قلتوا معناها اللي نشوفوها الناس الكل كونه مش معقول. يعني كي ناخذوا مثلا البلدية رغم اللي عندنا 80 قائمة عندنا أحكام ابتدائية مسقطة تقول راهو إسقاط القائمات هذه، لكن التوا ما عندنا حتى حكم بات. علاش؟ لأنه القانون الانتخابي والمشرع ارتأى وكبل القضاء المالي بالإجراءات المحدودة. كان نشوفوا القضاء الإداري. في القضاء الإداري نص القانون الانتخابي على أجيال مختصرة، لكنه بالنسبة للقضاء المالي
في القضاء المالي قال تطبق محكمة المحاسبات الإجراءات المعتمدة لديها في المادة القضائية. الإجراءات المعتمدة لدينا في المادة القضائية هي إجراءات راهي تعملت للقضاء في حسابات محاسبين العموميين، لأنه الفصل 117 وقانوننا القديم ولا قانوننا الجديد ما عندناش مهمة اسمها رقابة تمويل الحياة السياسية وإلا الانتخابات. عندنا إجراءات في مادة قضائية، المادة القضائية هذه منظمة بأمر يعود ل 1971. هو الأمر هذا فعال بالنسبة لمادة معينة، لكن مدام ما نجر عليه أنه راهو طول المدة. انت مادام فاهمه انه سي تري كومبليكي للمستمع اللي تقول فيه توا عنده حق مسكين. تخليني انا تخليني اعيشك من فضلك نسالك اليوم انتم عندكم 30 ملف بخصوص شبهة جريمة انتخابية تمت إحالتهم للقضاء العدلي. شنو الجرائم اللي في الملفات هذه؟ الله يبارك. تفضل مدام. دونك احنا النيابة العمومية إلى جانب إثارة الدعوة داخليا بالنسبة للمخالفات اللي المحكمة تجم تسلط فيها عقوبة، فما مخالفات أخرين القانون الانتخابي أهل القضاء العدلي باش يسلط عقوبة اللي هما شنو اللي هما شبهات الجرائم الانتخابية. أنكور شنية معناها جريمة انتخابية حسب القانون؟ هو الإشهار السياسي، هو المال الأجنبي، بعض العقوبات الأخرى اللي تتعلق باستعمال الأموال، معناها كل ما هو تجهيزات وموارد عمومية. والعقوبة هوني مش مسلطة على القائمة ولا المترشح، مسلطة على اللي عطى اللي يوفر هذوما اللي أحلناهم احنا اللي هو من جانفي وفيفري 2021. أحالت من هي الأحزاب المعنية؟ أحالت النيابة العمومية لدى محكمة المحاسبات معناه ممثلها القانوني هو الوكيل الدولة العام. هذوم أكثر من 30 ملف اللي يتعلقوا فيهم عنا احنا شبهات لتمويلات أجنبية اللي تتمثل في 3 عقود اللي الناس الكل تعرفها. من هي الأحزاب المعنية مدام قرقوري؟ هوني الحزب حركة النهضة اللي وقفنا كونه فيه عقد تم إبرامه وتم خلاص معناها مبالغ على العقد هذا، واللي تزامن تنفيذ العقد هذا مع السنة الانتخابية ومع الفترة الانتخابية، واللي هو باسم الحزب. وهوني باسم الحزب. دونك احنا ما نجموش نعاقبوا الحزب. وبعد نقول لك شنو نجموا احنا ان كونتر بارتي. دونك هنا مش تنجموا تحاسبوا تعاقبوا الحزب شويه مدام عادي. استنى المرسوم 87 تو مدام يعيشك. استنى تفضلك ميساج انا مانيش قاعد نقص عليك، قاعد نسال فيك. اليوم نفهم انه هو الموضوع يخص الحزب، لكن انتم محمول عليكم كمحكمة محاسبات أنه تشوفوا العلاقة ما بين تمويل هذا الحزب في علاقة باللوبينج وتأثيره على وانجراراته. صحيح. هذا محمول على محكمة المحاسبات، محمول في الجزء الثاني، في الجزء دونك هو ماهوش في علاقة بالقانون العدلي اللي هو سيبت في الشبهة اللي بعثوها له انتم داكوردو، واللي هي الشبهة واللي هي شبهة يلزم القضاء العدلي يلقى فيها الدلائل ويلقى فيها الأدلة ويلقى فيها الإثباتات، ويوري أنه الموقع هذاك ماهوش موقع زائف في أمريكا، وأنه اللي صح لا وريناه حتى احنا هذا وريتوه. دونك انتم بعثتوا دوسي كامل للقضاء العدلي. احنا تم التعامل والتنسيق مع القضاء العدلي ومع خاصة زملائنا في القطب القضاء المالي. قمنا به قبل إصدار التقرير. شفنا خاطر هما عندهم قضايا مرفوعة في هذا الشأن، وإحنا احنا قمنا بكل الإجراءات بأن نتحقق اللي الموقع هذاك راهو رسمي. ممتاز. دونك كل ما ينشر بموقع رسمي هو رسمي. هذايا حزب عنده عقد. المرسوم 87 يقول إذا كان الحزب تحصل على تمويلات أجنبية فإنه الرئيس المحكمة الابتدائية بطلب من رئيس السلطة التنفيذية ثم عقوبات اللي هي تبدأ بالتنبيه وبعد الحل وبعد التعليق النشاط وبعد الحل بحكم قضائي من القضاء العدلي وقت ثبوت
انه تمويلات اجنبيه. انا بما اني قدامي مدام محكمه المحاسبات ومش قدامي القضاء العدلي أنا ومش القطب، دونك خلينا هي. نحكي مع محكمه المحاسبات. انتم اليوم توت لا ديفيكولتي وهذا قاعدين تقولوا فيه. هل باش نقول لك انا شنو الانجرارات؟ نسال لعايشك انت قاعده تفهم لكن المستمع ما يعرفش، دونك فوزيت اون تران دونتيسيبي السؤال. انا لازمني نسال بس المستمع يفهم على شنو باش نسال. اوكي. اليوم المشكله وين؟ هو انه محكمه المحاسبات يلزمها تلقى كل الآليات باش توري وتثبت أنه إيفونتويلمون عقد اللوبينج أثر على الناخب، وأنه الناخب هذا وقت اللي مشى نخب في الليزولوار متاعه إذا كان نخب الحزب هذاك فإنه على خاطر متأثر باللوبينج اللي صار وخالص في الولايات المتحدة. إذا عرف لي برافو. لكن اليوم انتم وين وصلتوا في هذا مدام؟ احنا هذايا اونكور، احنا عملنا اونكور دونك اونكور على خاطر فما دو نيفو كما قلت، فما دو نيفو. الاول مره يلزمك تثبت اللي هو تمويل اجنبي، لكن حتى كان ما هوش تمويل، كان حتى العقد هذايا تم تمويله بموارد وطنيه معناها الدينار التونسي من قبل الحزب، فانه كيفاش يلزمك تثبت اللي القائمات انتفعت، وعند ثبوت أن القائمات انتفعت فإنك مش تقوم لإنجرارات الشنية. أول حاجة أنك أنت تحسبوا في سقف الإنفاق، تشد المبلغ العقد وتقسموا على القائمات الكل. هذا من جهة. الجهة الثانية أنك تثبت أنه هما راهم تمويلات أجنبية، مع العلم أنه الفصل 163 اللي يقول إذا ثبت لمحكمة المحاسبات أنه فما تمويل، يقول مع مراعاة أحكام الفصل 80. علاش أحكام الفصل 80؟ خاطر الفصل 80 خلي القاضي مدام هذه، خلي القاضي عايش، خلي القاضي. لا باش نقول لك راهو القائمات بالخارج، القائمات بالخارج ما يتحسبلهاش تمويل أجنبي، على خاطر إذا عندها الحق في تمويلات من صدقني مدام غرغوري خليني انا رجل مدام، انا رجل اعلام، خليني نقول لك شنو نجم يخلط للمستمعين وشنو لا. نفهم جدا راهو معناها فوت سوسي دو ديتاي نفهموا مدام. انت تقول انا يا خويا محمول عليا نقول المعلومه كامله. اي نفهم هذاك علاش قاعد نحاول نبسط زاد للساده المستمعين. اوكي. اليوم قلت لي فما نهضه وفما لوبينج، شكون فما اخر احزاب مدام؟ فما الثاني، العقد الثاني اللي هو العقد تم ابرامه لفائده المترشح للرئاسيه سابقه الاوان اللي هو نبيل القروي. العقد هذا كيف ثبتنا مع وكاله تونسيه الفنيه الاتصالات مشكوره اللي راهو العقد هذا راهو مع القضاء معناها اللي راهو هذا العقد صحيح واللي تم هذه معلومه مثلا. اليوم بموجب على خاطر قال برشا كلام وهذا راه موجود في تقريرنا، راهو الزر راهو في الديتاي هذا الكل والتفاصيل موجوده في التقرير اللي هو منشور. هذاك علاش السيد رئيس الجمهوريه عاود جبدوا التقرير ومدوا قدام رئيس محكمه المحاسبات وهذا معقول. دونك المشكله وين هوني ساعه دابور مدام كنت تسمع انه انت الان ديجا تعطينا معلومه على خاطر فما شكون شكك وقال يا اخي شكون قال بالحق تنشر في موقع الخارجيه الامريكيه ورسمي ماهوش مضروب، يا اخي شكون قال اللي هو بالحق تعمل. دونك اليوم بالنسبه لكم ثبت انه تم توقيع هذا الثلاثه عقود، هي عقود ثبتنا اللي الموقع اللي تنشر فيه هو موقع رسمي واضح، وعندنا مكاتيب من الوكالة الفنية للاتصالات اللي تقول اعطيناها معناها ثلاثة عقود تحكي على ثلاثة على عيش تونسي والقروي وحركة النهضة. عندنا ما يفيد هذا ياخذينا كل التحريات اللازمة، وعندنا ما يفيد كتابيا واضح. اللي راهو بما أنه الموقع رسمي فإنه لا يمكن النشر في الموقع هذايا إلا وثائق رسمية ولا كريديبل فوالا ذات مصداقية. دونك بالنسبة لي سي نبيل القروي علاش أحلنا خاطر هو كرئيس مترشح لرئاسة الجمهورية، فإنه الفصل 163 شي يقول راهو إذا كان فما شبهة وإذا كان من بعد من الشبهة تولي ثبات التحصيل حصوله على التمويلات الأجنبية فإنه يعاقب بالسجن. دونك القضاء العدلي وهيك علاش أحلنا الملف إلى لكن المحكمة داخليا زاد كيف هي قاعدة بصدد معناها القضاة المحققين يشوفوا هل أنه أول حاجة
الانجرارات على سقف الانفاق بالنسبه للمترشح للرئاسي بطبيعة الحال. هذه اول حاجه. وثاني حاجه هل هذا زاد هل العقد عنده كيف تاثير على القائمات للشو معناها المسائل راهي ما هيش بالبساطه اللي راهي مسائل معقده وتستدعي معناها من القاضي التحقيق. شكون تقول فيه أن هي مسائل معقدة؟ معليه كان السيد رئيس محكمة المحاسبات يقول الرئيس الجمهوري هو يقول لي هي مسائل معقدة، معناها تقول في لي نحن أنا في الآخر لا أنا نعطيك صورة، أنا واجبي نعطيك الصورة الحقيقية، وأنا واجبي أني نسألك خاطر الصورة اللي خلطت لنا أو نقول لك أنا الصورة اللي خلطت لنا خاصة من بعد صدور 350 قرار قضائي. الصورة اللي خلطت لنا هو أنه أنتم كنتوا اون وانه في الاثناء وقت اللي رئيس خلينا نكمل وانه في الاثناء وقت اللي رئيس الجمهوريه استقبل رئيس محكمه المحاسبات وقتها تحركت الامور وقتها خرجوا 350 دوسي. دونك سامحني ما تقول فيها لي انا تقول فيها معقده انا مريت لا انا اول حاجه قلت لك راهو يلزمنا ان نفهموا حاجه اللي راهو الاجراءات احنا فاهمين الاجراءات والاجال اللي تحطت في القانون الانتخابي والمشرع كيف حطها راهو اون كونيسونس دو كوز راهو المسائله موجوده. معناتها الناس كتبت قوانين على المقاس. هذا هو انا نعطيك هنا يا مدام نعطيك هل عندكم انتباع مش تنسلك مش انتباع انا ما نتعاملش مع المساله بالانتباع بالاجراءات انا نتعامل مع المساله بنتاجها. قانون الانتخابي مكسب هذا كما الامر 87 مكسب نتاع الجمع نتاع الاحزاب ولكن فيه هانات. الهانات هذه والثغرات تعملت عن حسن نية وعن سوء نية هذا ما ندخلش فيه أنا. ندخل في تأثيراتها شو عطاه هذوما الإجراءات. نقول قايل يا مدام وين القاضي في هذا الكل؟ هذا القاضي هو أقسم على القسم نتاع على القرآن اللي هو يلزم يكون لا سلطان عليه إلا القانون. دوره هو وإذا كان القانون خايب شنو نعمل؟ أي فوالا هنا هو دوره أن يطبق القانون ودوره أنه ينور السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية. ها هو وين الخلل وها هو الخلل هذا ايش يعطي. قال هذا رئيس الجمهورية مثلا هذا مكتوب هذا مكاتيب. أنا نجم نعطيك المكاتيب اللي احنا بعثناها في بمناسبة معنا بعد الانتخابات 2014 بعثنا للسلطة التنفيذية وللسلطة التشريعية هاي توصياتنا وما صار شيء وبعثنا تواب اللجنة المكلفة بمراجعة القانون الانتخابي على مستوى مجلس نواب الشعب طلبت مقترحات المحكمة واعطينا مقترحات واعطينا فصول مكتوبة واللي هكا نحب نقول لك موضوعها هذه. لا مدام دقيقة برك فضلك خاطر نوعدك نعاودوا نتقابلوا وبدينا نفهموا بعضنا وبدينا نلقاو ثنية الحقيقة. المشكل وين؟ توا اليوم هاي ماهيش باش تتبدل القوانين. دونك باش نعملوا معناها سامحني اليوم وقت اللي رئيس الجمهورية يجب التقرير 2020 يحطه على ركيب ويحكي مع رئيس محكمة المحاسبات مو بالترسانة القانونية اللي موجودة حاليا ولا يخلي التقرير مو معمول على بالترسانة القانونية اللي معمولة حاليا ولا دونك شو باش نعملوا توا؟ انت كصحفي تخدم بالإطار القانوني اللي ينظم المهام نتاعك ولا لا؟ واجبك وميثاق أخلاقيات الكل بالنين مستمد من الإطار القانوني اللي ينظم الأعمال وتتحاسب. مانيش اليوم قاعد نسأل نقولك باش نعملوا وتتحاسب وتتقيم على هذا كيف احنا نتحاسبوا واحنا بالعكس معناها أنا نشوف وقت اللي فما متابعة لصالح الناس الكل لكن تقيمني وتحاسبني على ما أنا الإطار اللي نظمته لي. انت قاعده تقولي تحبونا نكونوا ناجعين اكثر ناجزين اكثر بدلوا لي القانون ويكون ناجز ومسكر. هذا ايش قاعد تقولي؟ داكور دونك علاش ما تقالش كما هي مدام سهله؟ انا ما خليتنيش قلت لك راهو خليك راهو القانون الحالي واللي هذا راهو من 2014 واحنا نقولوا فيه راهو الرقابه ليست هدف في حد ذاتها. راه العمليه هذه ترهق محكمه المحاسبات. راهو احنا كقضاة المحكمة الكل اللي يخدموا راهو نخدموا والنتيجة تجي في وقت غير ملائم. شفت كيفاش مدام كون جو بوسكول ان بو تعطيني لا مش بوسكول هذه اللي جايه ليه انا. شوف باش نختموا مدام الحقيقة جاي بحذنا سي بسام اليوم وقتاش تكون فما احكام باتة ويتم الاعلان عليها للراي العام في علاقه بكونتراتوات لوبينغ وقت اللي سوف المسار الرقابي والقضائي يعني المرحلتين اللي هي الابتدائية
والاستئناف وفق الإجراءات المعمول بها توا. اللي نحبوه هو فضل. محكمة محاسبة تنادي بكونه يلزم يكون فيه إجراءات للتقاضي اللي هي تحترم مبادئ المحاكمة العادلة، لكن تحترم مبدأ أنه القضاء يلزم يكون ناجز، وأنه النتائج الأحكام الباتة يلزمها تكون في وقت اللي يتماشى مع طبيعة المادة الانتخابية. مش معقول معناها يعني قائمة بأعضائها وإلا مترشح ولا غيره عنده شبهات. باش يكون في بالكم اللي راهي فما شبهات اللي هي خارجة حتى على القانون الانتخابي. واضح مدام. الثاني حاجة لابد من مراجعة نظام العقوبات. مش معقول نقعدوا بالنظام هذايا اللي يلزم لكل عقوبة أو الحاجة لكل مخالفة عقوبة تتماشى ودرجتها، وتوحيد الجهة اللي تقوم بتسليط العقوبات. ماهوش المحكمة المحاسبات ترصد وبعد نحيلوا ملف. يلزم النجاعة تقتضي توحيد الجهة بالنسبة للمخالفات ذات الصبغة اللي هي بعلاقة بالتمويل الحملات. وآخر حاجة يا خويا، افصلوا الرقابة المالية على الرقابة القضائية، وهذا اللي نادينا به، أنه لابد تكون فيه رقابة على تمويل الحياة السياسية مستمرة، وعلى الجمعيات اللي تحصل على التمويل الخارجي، وعلى الحملات الانتخابية هيكل مستقل. وشكرا. شكرا لك مدام قرقوري. واضح انه هذا موجود في التوصيات نتاع محكمة المحاسبات الكل، ونوعدك اللي هذا ما هو الا موعد اول، على خاطر الموضوع شائك وكبير ولازم نرجعوا له في تفاصيل وفي علاقة بالقيمات وفي علاقة بالزمن نتاع التقاضي. شكرا لك مدام قرقوري.